فيكم في فيديو جديد. اليوم الفيديو تحدي حيوانات وطيور في القرآن. يلا نبلش. وهلا نعمل حجرة ونقص عشان نشوف مين هو اللي حيبلش أول سؤال. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. عملت الفات هلا اللي حنسأل أول سؤال. وأول سؤال هو: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. إجابة صحيحة لعبد الملك، هيك صار عبد الملك عنده نقطة. هلا بننتقل لرزان، وسؤال رزان هو: فالتقمه الحوت. وهو مليم. إجابة صحيحة لرزان، وهيك صار عبد الملك عنده نقطة ورزان عنده نقطة. وهلا صار دور سؤال عبد الملك الثاني، وهو: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. أم كان من الغائبين. إجابة صحيحة لعبد الملك. عبد الملك صار عنده نقطتين، وهلا بننتقل لرزان. سؤال رزان الثاني هو: بسم الله الرحمن الرحيم. فبعث الله فراغ يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. فبعث الله فراغا. إجابة صحيحة لرزان. عبد الملك صار عنده نقطتين ورزان صار عنده نقطتين. والسؤال الثالث لعبد الملك هو: قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله فراغ وأنتم عنه غافلون. الذئب. إجابة صحيحة لعبد الملك. عبد الملك صار عنده 3 نقاط ورزان نقطتين. والسؤال الثالث لرزان هو: بسم الله الرحمن الرحيم. أيها فراغ ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. النمل. إجابة صحيحة لرزان. عبد الملك ورزان اثنيناتهم عندهم 3 نقاط. والآن دور سؤال عبد الملك الرابع، وهو: إن هذا أخي له 99 فراغ ولي فراغ واحدة. نعجة. صح، إجابة صحيحة لعبد الملك. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة. عبد الملك صار عنده 4 نقاط. هلا رزان بنشوف رح تاخذ النقطة الرابعة ولا لا. سؤال رزان الرابع هو: فمثله كمثل فراغ إن تحمل عليه يلهث وإن تتركه يلهث. الكلب. إجابة صحيحة لرزان. هيك رزان صار عنده 4 نقاط كمان. الآن دور السؤال الخامس. نبدأ بعبد الملك. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. إجابة صحيحة لعبد الملك. والآن دور رزان. كأنهم حمر مستنفرة فرت من عبد الملك. قصورة. إجابة صحيحة لعبد الملك. هيك عبد الملك أخذ 6 نقاط ورزان ضلت على 4 نقاط للأسف. والآن دور السؤال السادس، ونبدأ مع عبد الملك. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. إجابة صحيحة لعبد الملك. عبد الملك صار عنده 7 نقاط. وهلأ دور رزان. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفار. إجابة صحيحة لرزان. رزان صار عندها 5 نقاط وعبد الملك 7 نقاط. والآن دور السؤال السابع، ونبدأ مع عبد الملك. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية. إجابة صحيحة لعبد الملك. عبد الملك صار عنده 8 نقاط. وهلأ دور رزان. وأوحى ربك إلى النحل. إجابة صحيحة لرزان. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. هيك رزان صار عندها 6 نقاط وعبد الملك صار عنده 8 نقاط. الآن دور السؤال الثامن، ونبدأ مع عبد الملك. فأرسلنا عليهم الطوفان وفراغ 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 والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. الجراد والقمل والضفادع. إجابة صحيحة لعبد الملك. عبد الملك صار عنده 9 نقاط. والآن ننتقل إلى رزان. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا. إجابة صحيحة لرزان. رزان صار عنده 7 نقاط وعبد الملك صار عنده 9 نقاط. والآن نبدأ مع عبد الملك والسؤال التاسع، وهو يقول: فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا خاسئين. إجابة صحيحة لعبد الملك. صار عبد الملك عنده 10 نقاط. والآن دور رزان في السؤال التاسع. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. إجابة صحيحة لرزان. رزان صار عنده 8 نقاط وعبد الملك 10 نقاط. والآن دور السؤال العاشر، ونبدأ مع عبد الملك وهو يقول:
خشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم فراغ منتشر. جراد. إجابة صحيحة لعبد الملك. عبد الملك صار عنده 11 نقطة. والآن ننتقل إلى رزان. يوم يكون الناس بالفراش مبسوس. إجابة صحيحة لرزان. رزان صار عندها 9 نقاط وعبد الملك 11 نقطة. والآن دور السؤال 11 ومع عبد الملك. من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم فراغ وفراغ. إجابة صحيحة لعبد الملك. عبد الملك صار عنده 12 نقطة. والآن دور رزان في السؤال 11 وهو يقول: فراغ إلى أهله فجاء بفراغ سمين. إجابة صحيحة لرزان. رزان صار عنده 10 نقاط وعبد الملك 12 نقطة. الآن دور السؤال 12 ومع عبد الملك. فألقاها فإذا هي حياكم 9. إجابة صحيحة لعبد الملك. الآن دور رزان. 8 أزواج من إجابة صحيحة لرزان. رزان صار عنده 11 نقطة وعبد الملك 13 نقطة. والآن دور السؤال 13 ودور عبد الملك الآن. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما فوضى فما فوقها. إجابة صحيحة لعبد الملك. الآن دور رزان. قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. إجابة صحيحة لرزان. رزان صار عنده 12 نقطة وعبد الملك 14 نقطة. والآن دور السؤال 14 لعبد الملك. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. إجابة صحيحة لعبد الملك. عبد الملك صار عنده 15 نقطة. والآن دور رزان. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها غنمي. إجابة صحيحة لرزان. أهش بها على غنم ولي فيها مآرب أخرى. رزان صار عنده 13 نقطة وعبد الملك عنده 15 نقطة. والآن دور السؤال 15 ومع عبد الملك. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا فراغ ولو اجتمعوا له. ذبابا. إجابة صحيحة لعبد الملك. والآن دور رزان. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. إجابة صحيحة لرزان. ترهبون به عدو الله وعدوكم. الآن رزان صار عنده 14 نقطة وعبد الملك 16 نقطة. عبد الملك هو الفائز. ألف مبروك لعبد الملك. وهاي جائزة عبد الملك. لو سمحت أنت إياها. شكرا. شكرا. عفوا. بارك الله فيكما يا عبد الملك ويا رزان. إن شاء الله يكون عجبكم فيديو اليوم. لا تنسوا تحطوا لايك وشير وسبسكرايب. اضغطوا على زر الجرس مشان يفيكم كل جديد. وتنظرونا بتحديات جديدة وأفكار جديدة ووصفات جديدة. ومع السلامة.